صدوق، خليني اقول لك انت. Okay. اكو بنيه قلقه حطوها بالمسدس. خلصت؟ خلصت؟ صدوق، احنا وين؟ جزر المالديفز. الله اخوي، لا لا، احنا بار النجف خوي، احنا بار النجف. صاعدين بالطيارة هسه حاليا، وين رايحين؟ جزر المالديف. اي مالديفز. الطيارة فيها horn؟ والله. الذبانه، لا الكعبه، الذبانه. بس هي هاي بيضة تمساح مو؟ تمساح؟ عرفت كل الحيوانات جبت تمساح. اخوان، جينا شوي بعد مرة هم لقينا بعد بيضتين، صار ثلاثه. ليش بعد واحدة؟ هاي اثنين. والله. هذول الاثنين. ذن اثنين، ذن اثنين. هاي شنو، هذول يخلفون توم؟ ذن ثلاثة العاب. هاي واحدة، لك ذول يخلفون توم ذولا. هاي سلاحف يمكن الواقف. سلاح في النينجا. اقول لك اخوي، دور وجهك خلي بيض. Heart heart where where. غرد، اي غرد. شفت النوارس، شفت النوار. Bye bye. My brothers and sisters، طبعا انا وحسون شخصياتنا منحرفه، لا لا، احنا منفتحين، احنا غير خجولين. فاتحين احنا. احنا فاتحين دمشق، فاتحين شو يسمونه فلسطين. السرالي، السرالي انطوائي. هذا طبعا هذا الكلام مو من يمي، هذا الكلام طلعناه من كلام قلبي. من بحوثات. معكم كلام من قلبي؟ شوف ايدي. اطلع، هاي هاي هاي. احنا نظل اعلى منك مكانة و نظل أفخم. واحنا ناس الله الله حاضر الله. فد شيء، عيد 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 عيد. وين الصوت؟ ارجع. 気持ちは人一倍やめてください。 مستمتع. هاي شخصيته، هذا الانطوائي، هذا ما مرغوبه. شوف ليش ما مرغوبه. بالعكس، حلو. انا كنا هناك فريق واحد يا عاد. بس سحرتني. اخوان، هذا طبعا استرالي، مع الاسف عليه هذا الولد. مع الاسف. هذا الولد دائما يجي ينزل منا العاب، ينزل منا العاب، واسترالي دائما ياخذ منا فلوس. تستغله صديقك هذا يا مع خالد. الاسف، مع الاسف، صاحبك هذا الولد دائما يجي. شوي سكتوا، شوي سكتوا. مع الاسف. لا، مع الاسف، مع الاسف. يابا عندكم حرامي، هذا الحرامي. شوف شوف ايش قد ما العاب يحفظها استرالي، مع الاسف عليك. مع الاسف، صديقك اختار انت حرامي. بس مرخصة. تحكي على تعال صاحبك. أموري، تعال اموري، هو الولد يحكي. لا لا، تستغله، ما بك اي فائدة. مع الاسف عليك. مع الاسف. مع الاسف. يا 5000 اخذ من عندك. 5000 اخذ الولد. اخذ. والله عيب. تزعل شنو؟ تزعل شنو؟ 5000 يشحن الجهاز. اقول لك طعم الطبون. اخوي، والله اسين حبيبي، والله عمل عيد ان شاء الله. انت انسان روعه. تعبان. استرالي، استرالي. اي الصور بينك ومنك. ملك، ولا فلوس اخذ من الولد، اخذ منه فلوس. اخذ منك. قول له، قول له، قول له. قول له. ما اخذ، ما شوف، ما اخذ. ابدا ابدا. هلا. لا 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 لا، ما يصير. شوف اخوان، استرالي انسان ما بيحب، خمط موبايل خلاص. جهاز. جهاز. خمط جهازه. لا، راحت. امير الباب. انت تقدر، اي والله حتى ما ادري. اي والله مطر. اي. يلا حبيبي والله بعد مرة حبيبي والله ها بالمونتاج نسوي طح. اي. Best way to eat these nuts. These nuts. Oh my God. ترى من والله انا كذا راح اخلي ال vlog طوط. يلا نكون مع مراتك. خرب النهاية شوي مع النفس. اخوان اعرفكم على اخوي اسمه هذا اخوي اسمه حسن، هذا اسمه هو قاعد يسب فاني كل شوية احط طوط. اسمه حسن. لعبان نفس خربنا شلون تاكله؟ These nuts. لا، كم بيضة اكلت بهاي الطريقة؟ كم بيضة اكلت بهاي الطريقة؟ كم بيضة؟ خرب. كان فصلت بس راح تصير جرعتين. يلا شمرها شمرها بالبلد. Oh my God اللعبان نفس ولا جاي يبكي يلا. كم راح اسمع؟ كم كم هذا بس جاوب ما راح. 9. كذب فيك كذب 9 بيضات طالع الحين. ولك شغل فلاش مش راح القح ضد الكاورنا اصير ضد الماي. طبعا خل اراويكم الشباب اللي راح يجون معنا. هذا حمود عضلة المعروف شو يسمونه بحجمه العريض، العفو الكبير. هذا حدوري. حيدر. حيدر حيدر. انا حيدر سيد انت مو سيد. سيدنا على راسي. جديات خضر. يا صدق والله لا، والناس ما يدرون يتخبلون. قولها بلسانك. جديات خضر. المعلومة يعني انا ما سامع اي اغنية. والله مغني بعرس ابوي. الياس خضر مغني بعرس ابوه؟ والله محاضر عرس ابوي. سيد الياس خضر جاي حبيب امك. حلي. ها سعد الع هم مثقفين. يلا. مثقفين. احنا بمطار دبي حاليا. مطار دبي. احنا منطلقين لاوروبا المتحدة الامريكية. اوروبا المتحدة الامريكية. الطيارة خاصة بك وصلت مو؟ الطيارة حاضر بالباب. قمر. هذا وهذا فايزر مو؟ لا صيني قبلت لكم انتم صيني كل شيء. المهم راح تكون عضلات. اقول لك شو صار بيدوام. تم التلقيح باللقاح الصيني. انا الصيني خليك. فايزر. راح يسوون امطار يا اخوي. اخوي الله شوف الشمس، شمس اوروبا المتحدة الامريكية. الله هسه احنا حاليا متجهين لاوروبا المتحدة الامريكية. هاي يا الله. يعطونا إياها. لا اول شيء منا نصبغ شعرنا اشقر على مود يتيهونه يخبطون نخبط ويانا. والله مبين عراقيين خلينا نحكي. اوروبا المتحدة الامريكية. هاي اصلا صيدلية. باع بنايات اويلي بويو شوف ناطحه السحاب بويو خربنا ناس يبيعونا لك شوف السيارة خربنا. خلطي لك يا منصور هاي شلون وصلت؟ سيارة احلامي. بويا سيارة احلامك. إيه. خربنا تخبطوا. حدور يقول صورنا طلعنا بال vlog. اعطيني واحد دف عليك. اكثر حركة مشهورة بهاي القناة هي الغمزه، لما تغمز البنات يتخبطون عليك، فانت اغمز يلا. مغمض ايدك. ما شفت. هذا خوش غمز هذا. شفت الغمزه؟ غلس عليه زعطه. بلا عادي. اضرب هيك بخدها. حيدر ما ينام. حيدر خبلنا. يلا خلينا ننام. اخوان لك هذا منو؟ هذا احمد. احمد بصفي، وهذا لك هذا حيدر. هلا حبيبي. لك هذا حيدر، لك هذا. يلا كاف كاف خلينا ننام. حمودي انت عيونك يودن بحلم. انت اقول لك شو يصير، وضع مشبوه، احنا نايمين سوا وقاعد اغزل بيك. خلينا ننام كافي. انا احط مخده. خلي مخده بيناتنا، ليس تجاوز. انه حديد ذا تخليه على المكان مال تلقيح يلزق. ايش فيها؟ ها شو سويت؟ ولك ولك. شو يا الكعبه. هي لا احس بيها، لا هو الالم يعني هيك يحسسني والله ما شو جربت. ترى جاي شكم روحه، انا ادري بيها كذب. لا. والله ماكو شيء، لا الكعبه والله ماكو شيء. لزقت. oh my. لزقت لك لزقت. شوف والله تنجر تنجر والله بدها تنجر. كافي صار ساعه ما نمنا. اذا ما تنامون اقوم لكم بالصوت هسه. اخوان هذا راح اسوي مساج لاحمد. شوف هذا هذني خوش يسوون مساج لطيف للظهر. راح اضربه على ظهره. نهض الغول. What the fuck. قاعد. اخوان طبعا صار لنا ساعه ندرس احنا بس تعبنا من كثر الدراسه، تعرف طلع لنا كرش وكذا. راح يسوي له عمليه six pack يسوي. خدر له خدر له، خليه له مخدر اول شيء. حاليا عمليه عندنا نرسم six pack الحيدر. انت نايم تتحرك، انت نايم. لا العمليه تشيك بطنك. خلي له عروق عروق، سوي لها 8 pack. 8 pack؟ اي 8. لا هو 6 pack الحيدر 700 pack. يا واحد اثنين. جاي يحسب. هسه بنات راح اي مو عن خلينا مو. اخوان اذا تريدون يصير عندكم عضلات نفسي، تمرنوا تمرين قوي، انتبهوا على نفسكم، اجتهدوا اجتهدوا بالحياه. وجيبوا اقلام زين. حدد لي اياها منا هيك الزلف الزلف. ها توقيع من تخلص خلي توقيعك. اقل من 5 دقائق اوف 6 pack. ايه عافية. اخوي يوم القيامه اقترب. لزق المفتاح. والله wow، ارجع ارزقها. بابلو. Say my name. بابلو. شو اسمي؟ بابلو. عبالي يقول ببلو، والله كان ببلو ببلو سكراب. خربونا، صار بيدي خربونا. تريد ببلو؟ شاطر، وين راح المطيرة؟ ببلو. ولي ايوه ولي. كنت تريد. اخوان انا انسان خجول، بس اكثر شيء يعني يكرهني بالناس هو طريقة اخذهم لفهم معنى كلمة خجول. بالعادة لما نقول لشخص انا خجول، قبل باله وين يروح؟ باله يروح لانه اني شخص اوه انا خجول، انا ايه. الحقيقة الشيء يختلف كليا، لان يا اخي اكو فرق بين كلمة خجول وكلمة خجول. الفرق هو انه انا لما اقول لك انه اني شخص خجول الى حد ما اقصد خجول بهاي الطريقه. اقول لك حدور عندنا طلعه اليوم تجي؟ استحي. تستحي من منو؟ اني خجول اني. تجي ولا لا؟ بس يلا يا اخي تعال، ترى مكانك اسخال. okay اجي. اكو فرق بين هذا الخجل وبين هذا الخجل. لذلك افهم اخي افهم، انا خجول مو لدرجه انه لا، انا خجل ما يمنع انه مثلا اشوف شخص وهذا الشخص يثير انتباهي، خجلي ما يمنع من انه اروح عند هذا الشخص وافتح وياه موضوع معين، نقوم نسولف، هذا الشخص يعجبني، نقوم نسولف اكثر، تصير بيناتنا علاقه صداقه لطيفه، ممكن هاي العلاقه مال الصداقه تتطور بالمستقبل تصير علاقه حميميه وكذا. ليش جاي احكي بضمير المذكر؟ هذا الشخص ليش ما اقول هذه الشخصه؟ المهم هذا شخص معين، ذكرا كان او انثى، على ارجح انثى. شوفون الشر صفر ابو جاي احكي عن خرب، مثل ما قلنا لكم يصير عندنا علاقة احنا مين ونتزوج ونخلف مخلوقات بشرية. لذلك خجلي مو كلش خجول. وصلت الفكرة؟ روسي ما اقول لك زين، اصلا هنروح احنا ولا لا؟ اذا ما نروح انا راح نصعد نسوي بودكاست قنابل تسكر. نسيت الحبل نسيت اجيبه. تشتغل واحد؟ لا عشان خقته، بس جبت شيء احسن من عنده. شنو؟ What the fuck، what the what the اخوي، اقول لك انا شابع جروح من الدنيا، انا عايش. انا الجرح الاخير على اسمك، اقص شعرك. لا لا لا، اقصني ولا شعرك. قلت لك ولا شعرك، خوش، يعني انت موافق. ايوه. منو عنده احسن عضلات؟ طبعا انا بالمونتاج راح اصغر عضلات واكبر مالتي. رايك واحد ثاني؟ انا قلت لك بالياباني وبالعربي. هذا مال حمزة، مال حمزة. رجعنا للابتدائيه، رجعنا. افتح ايدك. كم ضربه راح يصير؟ على شوف ايدك، مو على راح يضرب من صدق هذا يا مان. يا بالمونتاج خلي صوت، وجعتني. اخ اخ استاذ كافي اخ. مثل القلم خليه بين اصابعك. لا والله فد مرة بدون سوى لي اياها، فد مرة بدون سوى لي اياها، يا ابوي ايش صار فيه؟ بالمونتاج. هاي مو تمنتج، اقول لهم بالمونتاج وهيك تسوي شيء. اخ ايدي. دعابة بطيئه، يحتاج Monster لو ما نايم، ما نايم يا اخي. شو يشرب؟ البول الاحمر، البول المحترق. تدري ال Red Bull بنطفه شو اسمه؟ خرب والله فد مرة قرأت عنها، والله شهر كامل. تويتش يعني شهر كامل. شهر دايخ من نطفة؟ لا صدق يعني؟ ايه. والله لا اشرب اليوم ولا اشرب قبال الكاميرا. ما شنو؟ يا هو البي ما تدري؟ والله ما اعرف، ما عندي خبره. راح اشتري كل ما اشرب واشوف انا يا هو البي انك كمال. These nuts. Let's go. راح نسوي طعوم عم نصيد سمك. هذا حسوه سمكة حرشه، نشمر عليه سناره، نحس بالسناره انه هو يعني انعضت، يقول سوي طلعنا حسوه سوينا هيك. صدنا سمكة حرشه او حوت مثل ما يسمون بعض. شوفوا راح نسوي هسه كيك للسمك. ايه. السمك اهم من متابعيك؟ نفس الاهمية. لا مو كلنا خلق الله احنا. احنا كنا هنا بقاع الله متساويين. انا شلون لذلك صعدت الفلسفة عندي ف تحملنا. صح. يا معود، كان مو هاي طاسه؟ تعال تعال. والله لك ما رد مسحب بحرقي خرب منه، رد مسحب خشمي هيك نسيت نفست صعد خرب منه، صعد المخ خرب منه. لك ما اتوقع قاعد يصعد صدق. لا انا مو طاح. عادي كل يوم تكتشف شيء ثاني. شوف اجي جرب بالفلوس. اخوان شلون نسوي طعم مال السمك؟ خليته عينك ميزانك، عينك ميزانك. شفت فيديو انا شلون اسوي طعم وجاي اطبق عليهم، يلا اسوي راح حسين. اي لك هو هذا. شنو معنى الحياة؟ انا اقول لك شنو معنى الحياة. معنى الحياة هو الحب. احنا خلقنا من اجل الحب يا حمود، بس شنو هذا الحب؟ مو صافي. اكو حب للمال، اكو حب للقتل، اكو حب للحب. فشنو تلاحظ حب القتل سيطر يعني من كثر ما قوي سيطر على المجتمعات وكثرة الحروب. خلينا نشوف فلسفة زايدة. عندك ميزان، عندك ميزان. هسه شنو نستعمل؟ نطب الثجيل. اعجب. اكيد تصير صفرة بس شو. حسوني انا عربي اني. okay؟ عربي؟ انا مرات عرب ما انا محمد كل ما اقول فد شيء سخيف يمد ايده على الماي، ما ادري شو اللي نسوي. اريد اضمن فد شيء. شوف عدا vocabulary. vocabulary. vocab ها؟ vocabulary. vocabulary. صدق مدرسين العراق، لا ما نتفلسف عليهم، يلا خلينا نتفلسف عليهم. كان عندي مدرس حمود راح لامريكا، راح شو يسموها هاي؟ بريطانيا. ميشيغان، شيكاغو، نيويورك، ذل الثلاث ولايات راح لامريكا. حلو. مدرس وماخذ شهادات توفل، ما ادري شو يسمون ذني، تيفو. إيه، التوفل، توفل. اي، وجاي لك يدرسنا يا كلمه، والله كلمة ما ذكر اياها هي بالضبط. ها favorite، يعني شنو favorite؟ مفضل. مفضل، شلون اقولها؟ favorite. favorite صوص صوص صوص. صوص. لحظة لحظه، منال العالم؟ لا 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 لا، هاي منال العالم، منال الحيدوري، منال الحيدوري. من الحيدورة، اي. تعال شي. خوش ميم مو؟ خوش ميم مو؟ خوش ميم. nice nice. غير يجي اكو فد واحد استرالي غير يجي. هو استرالي خرب يوم غير يجي. شنو هالجمال؟ شنو هالجمال هذا؟ ايامك سعيدة اخونا العزيز، ان شاء الله عريس الدنيا، شنو؟ الله بالخير، ان شاء الله الما متزوج يتزوج، ومتزوج هم. صدق والله، ان شاء الله عريس. رحمه الله، bye bye. كافي، سلامات. كافي كافي. تمام السلام. هذا دبرت بس انت ما اتوقع انا بس. اخ. اخوان خلي احتشم، عيب. شوف استرالي قال لك عنده مهارة جديده، خرب لنا. انطلق اسرائيل. لا يا ولد، ترى خليناه يتوتر يعني oh my God، kawaii kawaii. ما شوفك شلون. ها شلون؟ لك صوت جاهز. حرفيا حرفيا. تضحك علينا؟ put phone in mouth. من حلق لحلق. holy fucking جنحة. شوف شوف، هذا منو؟ لا لحقنا، المهم لحقنا. هذا يا يمه يمه. ولكن وانا الكاميرا يم المفروض وجهي يصير حلو بكاميرتي، يعني هذا رقبتي تطلع حلو. لا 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 لا، يتغزل بالكاميرا. والله من مسحه، قسما بالله من مسحه شرد. وين علاوي؟ خرب لنا. شو من ريحه؟ شو من ريحه، خرب لنا. لك شنو هاي؟ هاي حسوني زبدة صار لها تقريبا 6 اشهر بالثلاجه. صدق؟ خرب لنا. هذا راح ياكل. والله؟ yes. 6 اشهر؟ yes، 6 اشهر والله. شنو هذا زبيب؟ لا تاكل، بقيلي. بقي لك بقي لك. انا المفروض مرة قريت عن هالشغله، يقول لك اذا تاكلها يصير عيونك زرق، شعرك يصير اشقر. متى متى؟ ويطول طولك 5 سنتيمتر. متى تاكل؟ لا، هذا اخضر فوقه. شو شو؟ اكو شيء اخضر مخضر، مو هذا؟ اي. wow. راح اصير حامل. متى لك اصراري، دير بالك، والله جاء شو اسمه ولك اكل ولك والله وبداعتك احس روحي جرش. oh shit. الله، هاي علامة من الشركة على فوق عن شيء. كاميرا. صورته؟ لكي لكي لك what، holy moly. لا صراحة cute، استرالي انت cute. دامي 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 好き好きで。شرب سنوبي. عضني من رقبتي، خلاني اصير مستجلب على علاوي، صار بيا جرب. Let's go. واحد واحد واحد، فقوس فقوس واحد واحد واحد، فقوس. اوه قاعد راسي. اعرف شيبان. داما داما داما. اجري. يما مين؟ لا. تدري ايش قد فرحت؟ قلت اخي راح افوز. Let's go! Hello, Captain! Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. اويلي. انت تجار. Out of tune. Do you need me? Do you? Shut the fuck up. Do you? I'm depressed. Do you? I wanna die, dude. راح نصعد بس سكة الموت. Let's go. ولا العالم طارق. يا ولد اليوم عيد ميلاد منو؟ And you jerk it out. بس عبالي راح يحتفل. Out of tune. Just get you along the avenue. عيد ميلاد سعيد اخي، عيد ميلاد سعيد. بس بعد كده. And you jerk it out. قاعدين ناكل زيزو ريزو، اهم شيء اسمه ريزو، اهم شيء اسمه ريزو، ريزو اسمه حلو. اذا دوري دوري علاوي. هذا نسيت اسمه، هذا منو هذا؟ هذا عمر عنب. هذا كامل كلش قوي. هذا ملح. مصاب يدوب. ملح، هذا ملح طيب لو نص. مالح. ملح مالح. اخوان لحظه، هاي شو يسموها؟ ولاعة، جداحة جداحة، انا اسميها ولاعة، انا cute يعني. لحظه فروني. شو نجرب؟ امور امور، والله صدق سويها برجلي، بشعر رجلي هذاك سويها. واحد اثنين ثلاثة. يلا يلا. اخ ما صار شيء. لا بس اجت الريحه خرب ابوي. ايه ريحه. تقول ريحه هذا الاخ. تكه تكه. لك جبان لك جبان لك جبان. تعال ذاك اليوم ما ناكل قال. جبان جبان. You talk too loud. Got my head up in the clouds. I bite off anything that I can chew. Oh, you really gotta jerk it out. شوف يا ولد، شوف المسبح. ها شنو؟ ها شنو؟ ها شنو؟ ها دم هذا؟ What the fuck؟ دم؟ What؟ ها شنو؟ ها شنو؟ ها شنو؟ هاي من يوصل؟ ها شنو؟ ها شنو؟ هاي تعورت؟ عود انا ما ادري، عود انا تعورت استرالي، تعورت؟ سبح، طب سبح، تمساح اجى عضه. ها عض، اخذ منها هيك لقمه. مو تمساح، مو هو عض التمساح، تمساح عض. حدد لي تحديد، okay؟ شوارب واللحية عوفه بس تحديد. اريدك تخليني اطلع يلا. كوكتيل. شيل شوارب. هل تندمت؟ شنو رايك زودي؟ هلا اخوان، اليوم راح نسوي حجامة والمرة الاولى في التاريخ. الف مرة مسويها تمام؟ لا مو يا معود. شنو؟ لا. 2000 مرة؟ صار لي سنتين ما حاجة. سنتين. هواي. wow. انا صار لي 19 سنة ما حاجة. ما عجبك؟ ارتحت نفسيا؟ انت عجبك؟ لا مو انا. انا مسترخي حاليا. وين شايفين حيدر يحكي بهدوء؟ صدق والله. What the fuck? تم بحمد الله، تمت الحجامة. حرفيا هسه يعني لو ما الشمس قوية كان اشوف ال HD جاي اشوف. صدق تحس؟ والله احس واحد ثاني اول ما جيت كان شو يسمون رقبتي. اي رقبتي. توجعني. رقبتي لكن صدق هسه ماكو الم ابد اصلا. صدق والله؟ والله. انا شو يسمونه من دراسة ومن المونتاج قعدت ساعات هيك مسوي انا اركز. بس البارحة حتى 8 ساعات على المونتاج. اي امس 8 اكثر من ساعات. الدراسة مالتي. اكثر الدراسة فينك ايش قد؟ ايش قد؟ والله نص ساعة مونتاج 8 ساعات. راح انجح راح انجح. راح ينجح بالمونتاج. راح تنجح القناة. اي يا الله. like like. زين بيض ما نحصل. انا جاي اقص بالشقه انا. الله كريم لا صعب هذا شنو الله هاي. ما تجار. اسمعني حيدر، لا تعال حيدر مو تجار. ما انت جاي. خلي زين لك لحيتك. okay. let's go. قل لي شنو عجبك انت؟ حلقك ايش في همك؟ ايش تسوي؟ حلاقي هذا وجهي طلعني حلو. صعب ما اقدر اروح عليه. يا الله يا الله، اول مرة بحياتي زين البشر. زين طليان شنو؟ wow كامل. يا الله. اذا نجحت مشاعرك قل لي. نجحت؟ ما عندي مشاعر. سوف تشعر كالاميره بعد هذه الحلاقة. nice طلعت نفس الشيء. nice. جيب 10. اصبر. يلا نعطيك 10. غريب انك تنساني وتنسى شوقي وحناني، غريب انك تنساني وتنسى شوقي وحناني، يا قلبك القاسي الغدر مش طبعك، وفكرك الناسي الذنب مش ذنبك، غريبة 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 انك تنساني، غريبة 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 انك تنساني. شكرا على 5000 مشترك. Baba Bowie. هذا عندي احسن تعليق. بس فيديو طلاب السادس في اول يوم دراسه. انت طلعت وياي. هذا علي حمود طالع كأنه يهودي. مدح. لحظه لحظه. مدح. يعني ابوك مدح.